كأس العالم، منتهى الأحلام، أعظم الكؤوس وأم البطولات. خلقت في أوروغواي ونجت من حرب عالمية. أخفيت تحت فراش في إيطاليا، ودفنت تحت شجرة في إنجلترا. صهرت وتم بيعها ذهبا في البرازيل قبل أن تعود للحياة كالعنقاء بشكل جديد. شهدت منتخبين ألمانيين وانهار في حضرتها سور برلين لترفع من جديد بأياد ألمانية موحدة الشرق والغرب. عانقها بيليه وملاك ذو ساقين ملتويين يدعى غارينشا، وأعرضت عن كرويف وبوشكاش ودي ستيفانو. رفعها مارادونا مسجلا أعظم الأهداف وأكثرها غشا في مباراة واحدة. بكى من أجلها باجيو، وافتتح بها زيزو تاريخا من ذهب. ولأجلها قاتل بيكن باور بذراع مكسورة ومعلقة فوق عنقه. وخرج روسي من خلف قضبان حديدية ليعود بعدها إلى روما ملكا متوجا. للظفر بها أحدث ديل بييرو انقلابا مدويا. اغتال رونالدو أسدا اسمه كان في طريقه إليها. زرع أراغونيس بذورها حلما في شبه الجزيرة الأيبيرية قبل أن يحصدها ديل بوسكي ليحملها قديس العاصمة مدريد، ومن خلفه أسد أسود كاتالونيا وقائد مجدها. بلغت من العمر 92 عاما، وترحلت من قارة إلى أخرى تنشر البهجة وتوحد الناس حولها. عادت لمدينة النور محمولة على الأعناق، وكأنها عذراء أورليان. بقيت هناك سنوات 4 في انتظار أن يجد حالمون جدد طريقهم إليها.